هلا شو في عنده جمال. عم تقلي عسل عسل وكمان عسل وعلبة عسل. الله عليك، نيام عصومي على هيك جمال. يا عسل. حتى تعرف شو عسل ال cute دخيل قلبها، انا شو cute. والله العظيم هيك سنة لقدام يا جماعة. انبسطنا اليوم، غيرنا جو، وال make up تبعي كثير كثير حبيته اليوم. دخيل قلبي. بتقلي ما بالك ال make up؟ لا حبيت. تفرج. لا هذا ال make up مو ال make up حب، لانه انا ما بعرف احط make up. عرفت كيف؟ انت ما شاء الله عليك. في فرق يا جماعة لما انا بحط، لانه انا ما بعرف، بس شوف هلا هيك حلو، بس تعرفوا ما شاء الله أنا ما قلت ال make up هلا. نفسه ما تغير. انا اليوم ما قلت انه ما حلو. لا ما اليوم عم بحكي، لا اليوم قال لي هذاك اليوم لا. لا. في شيء مو طبيعي. لا اليوم قال لي شو هالجمال شو هالحلو، لا عجب والله عن جد عن عجب جد اليوم. للامانة ال make up تبعك اليوم إيه. خرافي. حلو يعني. بدي احكي لك صراحة. شو؟ شفتي ال make up اليوم ايه اللي انت عملتيه احلى من ال make up اللي عملتيه تبع العرس. تبع عرسنا. لك ايه والله ما هو حب ال make up artist تلعب دور، اللي بتعمل الشعر بتلعب، بس هي التصريح انا اخترتها، انا قلت لها بدي هيك انا عم شعر. بحكي عن ال make up. ايه انه كثير كثير حلو. هي بالاول سوت لي تصريحه هيك اللي بتيجي على جنب ومنفوخه هيك، قلت لها لا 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 انا ما بدي هيك، بدي شيء ناعم، بدي شيء عادي عشوائي. يعني بفكر هلا على هذا ال make up ارجع ايه اعمل عرس ضخم كثير كبير بدبي. الله الله الله، يلا جهزوا حالكم على عرس. عم بمزح معك خلص. جهزوا حالكم يا جماعة، بعيد زواج ولا من عرس؟ عم بمزح معك. اليوم عندي عيد زواج، مو انت بحياتي يا عمري؟ يعني والله العظيم عن جد عن جد تقبشوا قلبي انتم، كلامكم حلو اقسم بالله. يعني لو بحكي من هون لبكرة ما بخلص، عن جد كلكم تقبشوا قلبي. عجبكم ال make up وعجبكم الشعر وعجبكم الفستان، تقبشوني انتم كلامكم الحلو. بدي اشيل هلا العدسات لانه عن جد حسيت يعني الرؤية ابدا مو واضحة. بتعرفوا على الاساس بدي اخذ معي علبة العدسات، قلت لحالي بلكي حرقوني عيوني مثلا وانا هنيك مشان اشيلهم، ونسيت اخذها، وعيوني ابدا ابدا ما حرقوني، بالعكس كانوا كتير مريحين العدسات، حتى لونهم حلو. شوفوا هلا لما شلتهم كمان حلو على فكرة بدون. سبحان الله انه العدسات حلوين، بس بتحسوا لمعة العين انه غير، سبحان الله. سوي هذا اللون حلو، اما اللون الثاني اللي عندي صاير على العسل. اليوم جربيهم اذا بدك، بلكي بيطلعوا عليكي احلى. هلا طلعوا عليها صراحة اضبط مني، بس كمان يعني طلعوا فاقعين شوي. اللي هي حطتهم تبعاتها لونهم احلى، لكن سكرت على بعض العدسة، بس انا بدي اخليها مفتوحة مشان تضل تاخذ الشكل. هيك كأنه لزقت على بعضها. بسم الله. لازم هلا احط لهم مي نظيفة احسن. ايوه هلا مشي الحال تمام. وحتى هي حطت لي من هون رموش كتار، ومن هون حطت لي رموش خفيفة، يعني مشان يصيروا هيك يعني سحبة. اليوم إسراء فرطتني من الضحك، اقسم بالله فرطتني. نحن بالعرس عم تقلي انه والله ال make up طلع عليك كتير كتير حلو. من هلا ورايح اللي بيقول لك انت بدون make up احلى اضربي كف. يا مش ضحكتني لي انه اللي بيقول لك انت بدون make up احلى اضربيه كف. فرطتني من الضحك، طلعت معها بتضحك. حتى لون الروج حلو شوي هيك على زهري، ولابق مع لون الفستان. بس احذروا شو صار، انا مو الفستان له من هون مثل سلاسل وعليهم لولو، فهن انه المفروض لما انا ارفع ايدي انه انتبه، عرفتوا كيف؟ يعني ارفعهم على مهلي. فانا مو كنت عم انه انا مو عم سوق وعم برفع ايدي بسرعة، فصار هدول اللولو، الخيط تبع اللولو صار يتقطع. اخر شيء ضلوا 4، لانه ايدي اليمين اللي فلتوا، ايدي اليسار لا عادي ضلوا مثل ما هن، ما يعني ما اثر. قلبي، طمنوني عنكم، كيفكم اليوم؟ شو اخباركم؟ اشتقت لكم على فكرة. لك انا سويت البيض وبدنا نفطر على اساس انا وعصومي، عم اجوا بدي يشيلوا لنا النخلة، شوفوا شوفوا عم يشيلوها، عم يرفعوها لفوق بالرافعه، حيشيلوا لنا اياها ويحطوا لنا وحده جديدة، لانه الثلاثة اللي غيرناهم الحمد لله يعني عم يطلع الخضار من جوا ومشي حالهم. اما هاي الرابعة على اساس نغيرها من المرة الماضية بس اجلناها لغير يوم، فاليوم اجوا اخذوها وحيحطوا لنا وحده جديدة. ليكن كيف راحت النخلة، ما ضل في نخله، بس هلا بيحطوا لنا وحده جديدة. شوفوا عصومي ما اجى، وانا ما بحب اكل اذا ما هو اجى مشان نفطر سوا. شوفوا كيف عم ينزلوها هلا، عم بيحطوا الجديدة. بس والله حفروا لها كأنه مرة تانية، كأنه عم بيقول مانجا مانجا. شو هي مانجا مانجا؟ عم يسنطروها. اوه لا توقع لا توقع لا توقع لا توقع. حتى جارنا عم يصور النخلة. شوفوا جارنا هنيك عم يصور النخلة. هي كتير تقيلة، شوفوا. لا تميل لا تميل لا تميل، بسم الله. ايوه سنتر سنتر. تشلح الجرابات ماما، بقول له ما تشلح الجرابات بيشلحهم، الارض باردة يا عمري. تشلح الجرابات ماما، بقول له ما تشلح. ضحكني، كان واقف هنيك بالممر عم يتفرج عليهم هن عم بيشيلوا النخلة، فشاف النخلة القديمة والنخله الجديدة، قال شو بيقول لي؟ ماما هي النخلة مرضانه؟ قلت له يا مرضانه. يا شو قلبي انا يقبشني. ايه انا بشوفكم من هون لما بتروحوا بتلعبوا، براقبكم. ايه انه تكون عم تلعب بال play area، براقبكم. بشوف شو عم تعملوا. يا قلبي. عم بيحطوا مي جوا؟ مو جوا وسخ ماما، هذا تراب، مو وسخ ماما. حطوا ثياب جوا مي؟ ايه هذا ثياب تراب، دخيل قلبكم. ماما ما شاء الله الاجواء بتجنن، الاجواء بتجنن يا جماعة. هذا new، هذا new. ايه عملنا ثلاثة new، 3 new، هي كمان 4 new. ماما إيه اذا green مو مرضان. اذا لونها green معناتها مو مرضان. مو مرضان؟ لا مو مرضان هذا. green مو مرضان. الصبح مو صورت انه انا ما حكيت ولا عملت شيء، بس عم اقول لكم انه نعمل فطور، فهي كتبت لي انه لو سمحتي وين نور؟ استفقدتي لي؟ اشتقتي لي مو؟ وانا كمان اشتقت لكم. بس تعرفوا احيانا هيك واحد انه بيكون هيك مو مصحصح يعني. شريكم شوفي ما في. اليوم انا صحيت شوي متاخر وشربت قهوتي مرتين كالعادة، وبعدين هيك لحتى صحصحت ونزلت عملت فطور، لانه عصومي فايق قبلي، دخيل قلبه هو فايق قبلي لانه كان عنده موعد بده يروح على شركة مرسيدس كرمال سيارته بدها service، عرفتوا؟ فمشان نفطر انا وياه. هلا فطرنا خلصنا، واليوم احتمال ننزل على السوق نشتري لهم لأليكس وماريتا بسكليتات جديدة. شو بصير معنا يعني، ما مو على الأكل معنا. مولية من كاتو كريم، كريم ريتينول. ماما شو هاي بنعمل فيها الحواجب هيك، حواجب نعمل، ما خلوا شيء ما سألوني هون بالدرج. شو بدك تسأل كمان؟ ايه هاي مشان نعمل هيك، بس هاي.